السلام عليكم حبيباتي. اليوم راح نديرو مع بعض هذه الوصفة. نروحوا للمقادير وطريقه التحضير. هنا في récipient عندي bien sûr رشه تاع الملح، عندي 250 غرام تاع زبدة اوبلين، عندي كاس تاع sucre glace، هنا الكاس المستعمل 240 مليلتر. هنا نجيب ال batteur تاعي ونضرب كاع هاد المكونات مع بعض. هنا عندي كاس الا ربع تاع زيت، نبدا نضيف فيه تدريجيا كيما هكا. هنا نزيده على دفعات كيما هكا. ها هو كملت الزيت تاعي. هنا زدت عطر الزبدة، هذا اختياري، اللي كان عندك ديريه، اللي ما كانش عندك ما ديريهش. هنا c'est bon ça y est كملت بال batteur. درك نبدا نزيد في الفرينة. هنا عندي 700 غرام تاع فرينه مغربله. هاد الغريبيه تجيبي مقادير مضبوطة، انا درت 700 غرام فرينه. هنا درت وحده خميره كيميائية، انا درت 700 غرام وكل فرينه وكيفاش. دوك نبدا نجمع بالفرينه، ها هي، حتى نتحصلوا على القوام المطلوب. دوك تشوفوا معايا القوام اللي نتحصلوا عليه. هنا نزيد الفرينة، انا ديت لي كاع الكمية تاع 700 غرام. انا الفرينة نستعمل سفينة متعددة الاستعمالات تاع الكيلو. هنا نضيف الفرينة تدريجيا. انا مازال خاصها الفرينة. هنا c'est bon ça y est. دوك تشوفوا القوام اللي تحصلوا عليه، عجينه طرية وما تكونش تلصق في اليد. دوك تشوفي القوام اللي تحصلوا عليه. دوك نتيستي باليد الاخرى، ها هو القوام. شوفوا هنا عجينه طرية mais ما تلصقش في اليد، هاي ما تكونش تلصق باش الغريبيه ما تهوتش معاك في ال four. انا كما تعودتوا معايا نوزن، انا درت 40 غرام، انا درتها شوية كبيرة. انت اذا بغيتي تصغري ديري من 30 35 40. انا بغيتها كيما تاع المحلات تكون كبيرة. ها هي كاع الحبة درتهم 40 غرام. هنا bien sûr درت ال plat تاعي لتحت وشعلت عليها من الفوق 20 دقيقة، عاد من بعد شعلت من التحت. نتمنى ان الوصفة تاع اليوم تكون نالت الاعجاب تاعكم. مع السلامة حبيباتي، الى الملتقى ان شاء الله.